السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد ووصفة جديدة. معكم حنان الصيب. اليوم ان شاء الله نشارك معكم فيديو ديال تتمة ديال الفيديو السابق. كنت حضرت لكم عجينة ديال الصابلي. اليوم ان شاء الله نشارك معكم شكل جديد ديال العجينة تتجي راقية في الشكل وسهلة في الطريقة ديال التحضير. في صندوق الوصف تلقاو رابط الفيديو ديال العجينة ديال الصابلي، صالحة لجميع انواع المناسبات والاعياد. بعد ما حضرت معكم عجينه ديال الصابلي، غادي نخليها ترتاح 30 دقيقه، وغادي نسرح العجينه بالمدلك بسمك واحد، ونعاود نسرحها بالمدلك المشرد. كما تلاحظوا رشيت شويه ديال الفوس على المدلك باش المدلك ما يلصقش ليا في العجينه ديال الصابلي، وغادي نكبب بنفس الطريقه الكميه اللي عندي، وهكا غادي نحصل على صابلي غير مشرد كيجي سامبل وراقي في الشكل. في هذا الفيديو اختاريت النوع ديال الصابلي نجيمه. غادي نرسم الطابع ديال النجيمه على جهتين، نبدا نهز وحده بوحده مباشره في الصينيه ديال الفرن. الجهه الاولى سامبل والجهه الثانيه اللي فيها حفيره. على ما نكمل الكميه ديال الصابلي غادي نسخن الفرن على عافيه متوسطه. معلقه كبيره ديال الكليكوز اللي كضفت في الصابلي باش ما يتقلش وكيبقى محافظ على الحجم ديالو. في صندوق الوصف غادي تلقاو رابط الفيديو ديال عجينه الصابلي. بيضه وحده 125 غرام ديال الزبده تتخرج ليا 70 حبه، 140 قطعه، حيت غادي نلصق قطعه على قطعه ديال الصابلي. بعد ما كملت الكميه الاولى غادي ندوز الكميه الثانيه، وغادي نوضع القطع ديال الصابلي في الصينيه ديال الفرن. غادي يطيب على عافيه مهيله مده 30 دقيقه. كما تلاحظوا هذه الكميه اللي حصلت عليها، حصلت على 140 حبه صابلي ديال النجيمه كيجي مشرد ونفس الوقت راقي في الشكل. بعد ما يطيب في الفرن غادي ندوز للمرحله ديال التزيين. وهذا هو الشكل ديالو بعد ما طاب. غادي نلصق قطعه على قطعه ما تتغيرش الشكل ديالو، وجا بنفس القياس ديال المرشم. وهذا هو الدور ديال معلقه كبيره ديال الجليكوز في العجينه ديال الصابلي. وغادي نبدا في المرحله ديال التزيين. عندي الجليكوز والناباج والنكهات على حسب الذوق. هنا اختاريت لاغوم ديال البيستاش ولاغوم ديال الفريز. وغادي ناخذ كميه ديال الجليكوز بنفس الكميه ديال الناباج، اي 2 معالق كبار ديال الجليكوز ومعلقه كبيره ديال الناباج. وبهاد النكهات منا كنحصل على لون ومذاق. ومعلقه صغيره ديال النكهه ديال الفريز والبيستاش. صندوق الوصف ايضا غادي تلقاو رابط الفيديو ديال وصفه ديال الناباج منزلي.
التزيين ديال الصابلي كنحتاجو ايضا لي زاكسيسوار ديال الصابلي. لي زاكسيسوار ديال الصابلي عندنا عقيقات، شوكولا غولي، عندنا الجوهر، حبيبات، ورق الذهبي، ولي بول شوكولا. باش يجيني الصابلي سامبل ويبان الخطوط، من الافضل نخلي صابلي بدون زين، بدون عقيقات او لي زاكسيسوار ديال الصابلي. غادي نلصق قطعه على قطعه بالخليط ديال الجليكوز والناباج. وغادي نبدا نلصق، ندير كميه صغيره ديال اللصاق او الكولاج، الخليط ديال الجليكوز والناباج. غادي نوضع على القطعه في الوسط ونلصق عليها قطعه اخرى ديال الصابلي، وغادي نكمل بنفس الطريقه ديال التزيين حتى نكمل الكميه اللي عندي. بديت بالنكهه ديال الفخيص وغادي نكمل بالنكهه ديال البيستاش. للتذكير فقط غادي نخلي لكم في صندوق الوصف رابط ديال الفيديو الاول ديال عجينه الصابلي، والرابط ديال الفيديو الثاني ديال ناباج المنزلي. وهاد العجينه ديال الصابلي صالحه لجميع انواع الحلويات ديال الصابلي، المناسبات والاعياد. عندنا صابلي نورمال، عندنا صابلي او شوكولا، وصابلي ارابيسك، صابلي بريسيج، وصابلي بيرسوناليزي. وهذا هو الشكل النهائي ديال الصابلي، قطعه على قطعه. عندنا 140 حبه في المجموع، وحصلت على 70 قطعه ديال الصابلي. وغادي ندوز طبق ديال التقديم. ارحمي يا راحت العقل ترحمي، من جفاك طال صخامي، كيف نبقى حيور وانتي مسلية وفيها المزلفة. وصلت نهايه لا فيديو. نتمنى الفيديو اليوم يكون نال اعجابكم. الى وصفه جديده وفيديو جديد ان شاء الله. مع السلامه.